اسطنبولي، السلام عليكم. مبغيتش نطول عليكم اليوم، راه كاينه سلعه السومه هادو كاع l'affaire، ماشي حاجة promotion، c'est-à-dire السومه l'affaire. كاين قفطان، كاين ما شاء الله، كاين هذا الفوق سكادا قل عليا 130 الف من الاخر، 130 الف. ها ما شاء الله ماذا، مرحبا بكم. المحل تاعنا راه في العقيد، المحل تاعنا راه في العقيد، بسم الله ما شاء الله. وراه كاينه سلعه، رانا نجيبو سلعه، المهم كثرونا من max de partage. ها les modèles، ها les motifs، انا نطيحو الموضوع على جالكم، رانا عيانين. كاينه هذا دار 160 mille، 130 الف. راكي تشوفي ما شاء الله، اللهم بارك. راكي تشوفي مدام عندك 130، 130 الف ما شاء الله. شوف شوف فيها منا هذه هنايا، عندك مدام هذا فيه les motifs شابين ما شاء الله. هادو هذا شوف غير باش نفهمك مدام، هذا كان يدير جملة 130 الف، هذا انا غادي نبيعه لك détail، اعوذ من قولته، انا غادي نبيعه لك ب 130 mille. سكادا مخلطه les motifs ما شاء الله، عندك ها 130 الف، 130. شوف ولا راني très bien تماك، قولوا لي هذا ما شاء الله، هذا شحال؟ 200. خصتك شوية ابتسامة. صح، هذا 130. لا هذا اللي كان يدير 230، هذا المهم هذا كاع اللي ديكا. قولوا لي هذا بشحال غادي نديره؟ هذا كان يدير 230 جمله، تما يبيعوه 270. هيا دوك تشوفي اسطنبول شحال غادي يدير، قعدوا حتى التالي. المهم هادو اللي راهم من الفوق سكادا، شوف 130، شد هاي 130 130 130. راه كاينه سلعه ما شاء الله، راكم تشوفوا ماذا عندك 130. قفطان هذاك تاع 300 و400، ها تاع 300 350، تاع 400 mille، باي باي فالكلوت. الصغالي صاج غادي تشوفوا واحد les surprises في هذا ال live ما شاء الله، غادي تشوفوا les surprises في هذا ال live ما شاء الله. راكي تشوفي ولا لا؟ عندك هذا كاع 130 mille، سكادا في الشباب ما شاء الله، 130، 130 الف. ها 100، لا غير قدر بغيت تمك باش ما نحبش. عندك ها شوفي ماذا، اللهم بارك. ها يا درا موديل، يا درا ال motif، هذا كاع 130 mille. راني سيري اللي تماك، راني مانيش bien تماك، c'est bon. Très bien. 130 الف، 130 mille، اللهم بارك. عندك مدام ها ما شاء الله، شوفي les motifs ما شاء الله، اللهم بارك. شوف قولوا لي هادو ليك تما هذا détail ينباع 270، ça dépend. اسطنبولي شحال غادي يديرها لك يوسف؟ اسطنبولي في العاقل شحال غادي يديرها لك؟ هذا راني نقول لك كان ينباع 130 mille. راني نقول لك les affaires تاع هاد الايامات ما شاء الله، les affaires تاع هاد الايامات ما شاء الله. ها عندك ماذا les motifs، les couleurs، يعني الاسعار ما شاء الله، اللهم بارك. ها عندك ماذا، عندك ماذا ما شاء الله. جماعة كثرونا من ال max de راك تشوفي. عاود هذه منا لقطه، هذا سكادا عاود les strass منا ب 130 الف، ها 130 الف. كثرونا من ال max de partage. شوفي كاع البدعية فيها ticket، فيها la taille تاعها، فيها couleur تاعها، يعني بالرغم انه كاع يكون كاين الغاشي ولا ضغط، اي client تروح perroquet تشوف les tailles، les couleurs، وتشوف prix. حنا رانا مساعدينكم في هاد انا ايسيو. عندك مسكينه هذه، شوفيها مدام، عندك ما شاء الله، عندك مدام، عندك ما شاء الله، عندك ما شاء الله. هذا دار 130 الف. هذا كيما هذا كان ينباع جملة 140 mille، 130 mille، انا راني نديطاييه لك اللي كنتي ب 130 الف. وصحاب الجملة مرحبا، انا حاطين اصحاب الجملة مرحبا بكم. فيها les motifs، فيها les motifs، غير سكادا ما يكملش. انا استغلوا لي هذا بشحال؟ انا قولوا لي هذا القفطان هذا في الكلوش، ال grammage تاع الكتان، هذا القطيفه هذا ال grammage 520، صاي جماعه. عندك تاع 500 غرام، 500 غرام، ما شاء الله، اللهم بارك. عندك مدام شوف هذا عاود فيه لقطه، عاود Louis Vuitton، هذا 130 mille، 130 الف. راه فيها les couleurs، les tailles. ادي راني نقول لك شو مادام عند اسطنبولي حديقه ما شاء الله، مخلطه ب les couleurs، بالالوان، ب les modèles. انا غير نجيبو سلعه، غير جيب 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 جيب. ما شاء الله، اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. ان شاء الله ربي يبارك لينا في التجارة تاعنا، ويبارك كاع الناس، كاع التجار، كاع خوتنا، كاع حبابنا. عندك ما شاء الله اللهم بارك، عندك ما شاء الله اللهم بارك. جماعة كثرونا من les j'aime، les commentaires وال partage. bon هادي دروك انا هادي غير بيناتنا جماعه، غير بيناتنا. هادي بشعال تنباع؟ هادي هاكا ومعمره في اليد، معمره في اليد. عندك هذا manche espagnole. انا قولوا لي هذا سومته بشعال؟ ها هذا ما شاء الله. غادي نبداو لكم في هذه couleur تاعها ما شاء الله. عندك شوف لقطة يعني شو من ناحية la finition، من ناحية ما غاديش كاع نخلعك اختي والله العظيم. شوف القلاليل المساكين والله ما تستاهلوا، والله لا تستاهلوا جماعة، وتستاهلوا هاد السلعة وتستاهلوا هاد السومه. الله غالب صحاب الجملة ولا كنا ناثروا عليهم تاع صحاب prix، الله غالب. انا راني نشري عاد، انا ما رانيش نبغي نخرب سلعه تاع la Chine، ما نشرونسي ال prix فيها كيما سلعه تاع la Chine راهي عندنا، انا نبيعوها راهي كاينه ما شاء الله بسومه اللهم بارك. عندك هذا 160 160 mille، 160 160. يقول لك البركة في القليل ما شاء الله اللهم بارك. ها شحال كاين اللي فيها حزامه تاعها هكا وكاين اللي ما فيها، ça dépend انت وزهرك. عندك اغلبيتهم ما فيهم الحزازيم على حسب ما نشوف. هذا 160 mille، ما غادي نقول لك 250، هذا اقل، هذا اقل تما. هذا راه شغل السيد اللي خدمة باعه لي presque راس ماله، presque براس ماله. السيد اللي باعه لي تحسبي وهذا الكتان، هذا ال grammage، هذاك الشباب ما عندناش par exemple كيما هذا. شوف لا le même هذا كيف لا غالب راه تحت عندنا كاين grammage. هذا لو كان جي تحسبي تاع الكتان وتحسبي ال brodé وتحسبي الخياطة تاعها، راه بايعها لي هو السيد بالك اقل من السعر تاعها، ممكن بالسعر تاعها. مبغيتش ندخل في ال détail. المهم هذا prix هابط بزاف ما شاء الله اللهم بارك. دار 160 160 ما شاء الله. والله نفرح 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 السلعة كي نجيبها، نفرح السلعة كي نجيبها ونعرفها. عندك اللهم عندك قفطان خفيف ب 160 الف. قلت لي 160 160 عاودها يا 160 مليح. سمعتها دروك، سمعتها. انا حسبت 360. لا 100,000 وزيدي لها 60,000. ها très bien très bien ودي. ها ما شاء الله. شوف شوف عندك مدام، ها مدام، ها عندك شوف اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. زعما استغلوا les motifs اللي راهم جايين واستغلوا هذا القفطان، هذا ال grammage 500. عندك شوف شوف ما شاء الله ال grammage هذا في la finition تاعه في الشباب معمر هكا بالحجر ما شاء الله. الله غالب الفوق الفوقانيين هذوك سكادا كاع 130,000 يا 130,000 يا بصحتك والله. لا قليل يلبس والبركة في القليل الحمد لله والله العظيم. شوف ربي يطرح البركة في القليل ما شاء الله. حنا ندوروها غير تم معينا نزيرو الله غالب طاقتها. عندك ها هذه ب 160. راه couleur هذاك الفيل راه مقدوب يا ضرب. les modèles ما شاء الله، les motifs ما شاء الله اللهم بارك اللهم بارك. عندك مدام، ها عندك الالوان، عندك شو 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 عندك مدام، شو ما شاء الله ما شاء الله اللهم بارك. ها مدام، ها يا درا 160,000 160,000 160,000. ها مدام مرحبا. فيها les couleurs، فيها les couleurs، l'affaire l'affaire l'affaire. وهاد السلعة هادي مدام هادي ماشي بومطلس. راني صح هذيك سكادا تلقيها، بصح هاد ال tissu باش تلقي هذا ال tissu هذا ولا هاد ال brodé هذا ماشي بمطلص، يعني هذا ال brodé ماشي مطلص بزاف. ما شاء الله شباب شباب. يا باطل باطل. قفطان عند اسطنبولي، هذا قفطان هذا في الخفيف، وهذا راه chargé. ها هو هذا، ها عندك ما شاء الله اللهم بارك. خلي قال لي يلبس ب 160 الف. يا درا يا درا يا درا هذا الموديل يا درا، ما شاء الله اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. ما شاء الله جماعه، كثرونا من max de partage، كثرونا من max de partage. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما او لا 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 لا. عباك هذا ال motif مشتاش، انا مشتاش عباك مشي دوك واحد السلعة هكا شكاير كيقول لك، كيقول لي prix bizarre، prix bizarre. انا بروحي انا عندي حنا عندنا شغل pourcentage، شغل راني داير عقد معاكم وصاي. هذا السلعة دايرها معاكم pourcentage عندك. ها تحفة تحفة تحفة. هذه قادر نبيعها لك 270 الف normal، غير باش تعرفي. بصحتكم اللي غادي تلبسها، بصحتكم اللي غادي يدوها، وبصحة صحاب الجماله اللي يدوها ويعاودوها. حنا نخدموا معاهم كاع، خلي قال لي يلبس. وحنايا عندك شوف شوف ما شاء الله، شوف يا درا يا درا يا درا يا درا. عباك انا هادو عبدو كان يشوف فيهم مليح على بالك. ما شاء الله ما شاء الله. شوف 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 روعه. ما عرفتش كاع كي نعبر وكي نهضر وكي نفهمك وكي نشرح لك. ها عندك بيط راطي مازال دوك تسمعي قفطان شحال يدير عند اسطنبولي. وهذا القفطان عندك شوش ما شاء الله. انا نشري quantité، نشريها بسومه l'affaire، خلصها نجيبها نبيعها لكم l'affaire. هذا هو ودعوا لنا دعوه الخير. عندك هذا والله لا نعمه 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 شباب بزاف. هذا 160 160. غير سمحوا لنا يبني شوية غادي صاي. اوي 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 صار ندخل في هذاك الفاس مازال فيه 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 فيه. كي تشوفي شاني جايب لك مدام، كي تشوفي شاني جايب لك les vacances. راه كاينه سلعه les vacances، كاينه سلعه وكاينه وكاين كاين كاين واحد السلعة مازال ما تعلقتش. سومه باطل يا سومه باطل بلاش. عندك هال brodé واحد اخر 160 الف، 160 mille. واه 160 يا 160. خلي قليل يلبس، خلي معاود يخدموا، خلي كاع. مهم انا مهم بدعية نبغي نبخص بها وصاي. الله غالب ما شاء الله. هذا غادي نبيعه لك صح. هذا شيء ما فيهش في اليد. راك نقصت الموديل. لا لا قارعونا دقيقة. قارع صح صح قارع. على بالي راه مرفوع لك قادم. كمل لي هذا، اعطيني هذا. هذا تحفة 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 فنية، تحفة فنية ما شاء الله، تحفة فنية ما شاء الله. 160. هذا ما قلتلكش. هذا عندك شوش مخدوم في اليد مبرودي. شحال كان يجي في حزامه كان اللي ما جيش. غادي نوري لك حبوك. جيب لي غير حبه من هذيك وحبه من هذيك ندير كنلبسوها. راه عندنا حزازيمه. عندك هذه ما شاء الله اللهم بارك. عطيني حبه هذيك كبيرة. واه هذه واه هذيك، وزيد لي حداها. ها ايوا وزيد لي هذيك الصغيرة. هذوك فوقانيه. واه راه فيها les motifs. شي وحده غير باش bon هذا شي وحده. هذا حزازيم انا نبيعوهم الله غالب. معيت نحوس باش ما نبينهمش، لا نبينهم. هذا الله غالب. هذا تاع قفطان. هذا تاع قفطان ما شاء الله. هذا 180 الف صاي. هذا شيء هذا غليظ. يا ضرب هذا عباك شحال يولي يبان؟ يولي يبان تاع 700 الف. هذا يولي يبان تاع 700 الف. واه هذا وحده bien sûr. يا باش نفهموا لكم ونوضحوا لكم parce que كاين وحدين. انا هذه هي اللي ما فهمتش. غادي من بعد في ال commentaire سمحوا لي على هاد الهضرة، يوسف تكذب علينا. ها دوك نوري لك سلعه وسلعه راني كاينه occasion باش ندير بها فيديو. هذه هي. المهم هذه وحدها 180 الف. فهم شاف اللي راك تزحق. او باينه، هذا 160 الف نبيع ما نكريش. من فضلك اشرح لي يا ضرب، ما شاء الله. bon كاينه هذا ثانيك 180 الف، شباب شباب ما شاء الله. شوف انا يجي هذا عندك ما شاء الله يا ضرب، ماشي يبان هذا، يبان تاع قيمه. حزامات 180. هذا شحال يبيعوا هذا؟ 150 تقريبا. شحال ما شفنا غير هذا، ما عقلتش. هذا ثاني، ها شوف هذا. المهم انا غير باش نوضح لكم، هذا ماذا 160 الف، زعما باطل ماشي باطل، ما نقولكش ما شباب شباب بزاف. هاك هاك هاك، شد عليا، شد شد شد. فيها كذا، فيها 105 شحال؟ شوف في l'arrière تاع هذاك الاصفر سيدي احمد. قليله. انا هذه هي اللي ما نبغيهاش. نغلي نرفزك ندخل، راني نغلي، ما نكذبش عليكم. المهم هذا normalement 150 الف كيما هكا. المهم هذا ماذا وفيه الحزامه تاعه، هذا نبيعه لك ب 130 الف normal. عباك شحال باغي نديره؟ المهم اللي غادي تراطي الفيديو الله غالب، سمحوا لي. هذا 95 الف، 600 الف. ها راه ما ها وهذوك نبينهم. المهم هذا شو هذا، ما تقولي لا منا لا منا. هذا اسمعني، هذا 95 الف. هذا 95 الف. باطل. ما والو. ارى الله غالب، لو كان انا نجي يا ودي. شو يبين عندك 95 الف ما شاء الله. هذا خاطئ، هذا ثاني. والله انا هذا غادي نوريه لكم صح، مانيش شاك. هذا normalement 110 000، هذا normalement 110 000. دخل في القفطان ولدي، خليه تالي في لي القفطان يا ضرب. هذا 110 000. عندك ها 110 000 ولا لا؟ جماعة غدوة عيطي بنت خالتك، عيطي بنت عمتك، جوارينك اللي يقروا معاك. ما راني حنا اليوم والله راني vrai عيان، رانا نديرو المجهودات. لا خاطي خاطي اللي موراك تاني خاطي اللي قتل هذا اللي موراك صاي قارعو، لقت قارعو، لقت قارعو. الله غالب انا هذا ما هذا الانسان اللي راه معايا ما قدش نفهمكم شحال عزيز عليا، ما نجمش. هذا راه يبان كلوش منا لهيه، راه يبان في التصويره منا كلوش منا. واه واه. عاود له عاود له. لا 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 كيما راه يبان. صاي درك راه يبان. راه يبان. très bien. هذا كلوش. كاين قفطان اللي نجيبه لك. انا راني نضرب على واحد القفاطين، راني نضرب على واحد القفاطين. انا الله غالب غادي نحوس قفطان جا بالك remarquيتو حاجه. القفطان ما خدمتهاش بزاف. علاه ما خدمتهاش بزاف؟ انا بقفطان نبغي نبخص به الصوت، الله غالب. انا وليت نبغي نخدم قفطان شباب ولا ما كانش، وليت نبغي نخدم قفطان شباب ولا ما كانش. هذا من الاخر، هذا ينباع جملة 350 000، جملة 350 الف. هذا ينباع جملة 350 الف. هذا بعد هذا اللي راه في الماكا غادي اسطنبول غادي يديره لك 280 000. صاي 280 000. خاطيني اقعدوا تعيطوا غادي على انني عارف شنو غادي يصرى مول الفيديو. غادي يحوسوا هذا قفطان. شكون هما هادو اللي غادي يحوسوا عليها؟ صحاب جماله، باش الناس واحد اخرين ما يتوسوش، باش نديطايو لصحاب جماله ياه نيشان، ماشي صحاب فيسبوك ولا خاطي، لصحاب جماله تاع السوق مدينة الجديدة اللي يخدموا قفاطين. ايا غير ماذا بك ما تبقاش تسقسي، mais راني نجيب قفطان بهاد السواب. صاي العزيز، ها راني نقولها. ويعرف روحه هذا تاع مدينة الجديدة، يعرف روحه هو الاول. غادي كي يشوف هكا اودي نهضر ما نسمعش به كاع. المهم الموقع هو يعرفه. هذا يخدم في السوق في مدينة جديدة. صاي هذا 280 000. هذا يبيعوه جملة، هذا يبيعوه شحال يبيعوه لكم détail. هذا يبيعوه هذا 600 الف. ايا خلي قليل المسكين ما يلبش. هاك هاك 280 280. ها. مدام تلبسي وتتقلشي عند خوك يوسف اسطنبولي. حنا ما نديرو احتكار السوق ما والو، انا نبغي نخسر السوق، نبغي نهود السوق. بسم الله ما شاء الله. غادي تهرب. ها الله غالب، ما parce que راني عارف شيء يصرى ما وراء الكواليس. شيء غير باش تفهموا، هذه الهضرة اللي نهضرها على وحدين زوج في مدينة جديدة يخدموا الجملة. هذه هي باش الانسان يكون باش ما يتوسوسوش وصافي. ها عندك ها هذه ينباع 600. هاك هاك. ليها واحد. هاك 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 هاك. والله غالب. والقفطان، القفطان كي غادي نقول لك قفطان مدام باذن الله شايله واحد القفاطين، ما نهضرش ما نسبقش parce que انا فمي مشرك نهضر ما نهضرش. شو ها هذا قفطان، ها شو تلقي حبه خدمة brodé تحفة. التلفون ما رانيش نخدمه ماذا، والله لا تلفون مانيش نخدمه. عندك ما شاء الله. انا جابوا لي قفطان باش هنايا نبيعه لكم ب 220 mille. انا ماذا بيا نبيع لكم قفطان 220 mille، بصح شايله la finition تاعي عيان. راني باغي نجيب لكم قفطان بسومه الارض، بصح شايله la finition، la finition. ها هو هذا مدام ما شاء الله، اللهم بارك اللهم بارك. والله لا تحفة 280. والله زعما قلشكم كاع واش كاين هذا ال live، زعما اللي راطت هذا ال live غير سمحي لي، واللي ما داروناش ال j'aime هذا ال live غير سمحوا لي. هذا ما شاء الله، هذا ب 160 الف، هذا ب 160 الف. عندك القفطان، ها القفطان، ها القفطان، ها الكلوش، ها مدام، ها عندك، ها هذا في الكلوش، في الكلوش 280 خاطيني. هذا 160 160، هذا راني درته لك ب 95 الف. بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. المهم هاك تشو غادي غير نوري لك واحد العفسة. راه كاين حزازين ما شاء الله، ها الحزامه ما شاء الله. هذا والله ماني عارف، هذا normalement 150 كما frangin هو اللي جابه. ها هو استغلي مدام، استغلي مدام، استغلي مدام ما شاء الله. موديل شباب، موديل شباب، modèle classe ما شاء الله. les motifs حزامه، هذا راه يتمشى كي الزبيب عندنا، بسومه الارض، بسومه باطل، بسومه بزومه ما شاء الله. يا درا كي راه يبان، يا درا قفطان كي راه يبان. ها عندك، ها يا درا مدام، يا درا ما شاء الله. شو الحزامه كي طبعها، تولي تبان تاع 500 الف. هذا ب 160. هذه هي حنا درنا هاودا منا تشوف 1 minute. سلعه راهي كاينه، سلعه ما شاء الله. ها هذه سلعه منا، سلعه منا، وكاينه هذه سلعه ما شاء الله. كنا دخلنا ودخلنا ما نهضرش. المهم بضاعة راهي كاينه، سلعه كاينه. فوتنا كل motif. المحل تاعنا راه في العاقل، في العاقل في وهرة الحاجة. دعينا دعوه الخير وربي يحفظكم ان شاء الله. انا ندير لكم مشاني ندير ال solde، راني ندير لكم les affaires. انا كلمة solde سوبريميتها، ماشي سلعه اللي تكون عندي نصولديها. الحمد لله حنا نتمشوا بعد ال système، ندبر les affaires ونجيب سلعه. ربي يحفظكم ان شاء الله. حاجة دعوه الخير، سلام.